عسلامة يا البنات، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كم على بالنا بلي رانا في موسم الحمضيات، جي بروفيتي لوكازيون مادام سعر القارص راهو رخيص، حبيت نوجد ان كونسونطري تاع القارص بوغ رمضان والصيف ايتو. بون للقارص تاعنا شوفوا عندنا، انا خديت هنا 3 كيلو تاع القارص، غسلتهم شللتهم بالطبع وخليته ينشف. بون بوغ كيلو تاع القارص ناخدو 750 غرام تاع السكر، ما لازمش نديرو بزاف السكر جوست باش يقتل هذيك لاسيديتي تاع القارص وما يجيناش حلو بزاف. الوغ هنا خديت انا 3 كيلو تاع القارص ليكيفالون تاع 2 كيلو و250 غرام تاع السكر. نعاود لكم، بوغ 1 كيلو سيترون لازم له 750 غرام، وانا خديت هنا 3 كيلو تاع القارص لازم له 2 كيلو و250 غرام. نبداو نحكموا هذاك القارص تاعنا بعد ما غسلناه وشلناه بالطبع كما قلت لكم، نسكرفجوه بيان مي نسكرفجوه غير الطبقه الفوقانيه، ما نلحقوش لهذاك القشره البيضاء باسكو تعطينا ان غو امير، تجيب بزاف مره. الوغ اي ابري نقسموا الحبه سيترون تاعنا ونعصروا كاع السيترون، نروح نوجدو ونولي لكم. فوالا لي فيه هذاك 3 كيلو تاع القارص كامل سكرفشتهم، جاوني هكا شغل بول كاع هكا معمر، لو بتي بول هذا، وعصرتهم كامل. دوكا واش نديرو، نحكموا ان ريسيبيون. انا خديت هدايا اللي فيه الكوفرت باش نحطوه في الفريجيدر، ما كله ندير بابي فيلميتو، نحطوه كاع المبشور تاعنا هذاك تاع القارص. نحطوه هذيك 2 كيلو و 250 غرام تاع السكر، نخلطوها مليح حتى يدخل فيه كامل هذاك لو زيست. فوالا خلطناه، ريحه القارص راهي تعبق منه. دوكا واش نجو نزيدو، نجو نحطو عليه كاع هذاك لو جو. فوالا نخلطوه مليح باش يذوب لنا هذاك السكر. نخلطوه شويه، نخلطوه هكا بيان. شوفوا ديجا بدا يتقال لنا. هكا دوكا نحطوه نغلقو عليه، نحطوه في الفريجيدر تاعنا، نخلوه ليله كامله، وشاك 2 زور ولا 3 زور نخلطوه. الفو بروغرامي برك، بروغراميو نفسكم باش تنوضوا تخلطوه. فوالا نغلقو هكا. هذه حبيتها باسكو سي براتيك وما تجيش ما تدخلش فيه اسمو الندا تاع الفريجيدر هكا. ونولي لكم غدوه ان شاء الله. بعد ما جازت ليله كامله على لو كونسونطري تاعنا، نجو نخلطوه باسكو يقعد لنا شويه سكر من تحت. شوفوا كيفاش جا ثقيل. دوكا واش نجو نديرو، نجيبو صفايه ولا كيما حبيتو باسكو لازم نحو هذاك لو زيست. فوالا دوكا نجو نصفو كاع هذاك
نخلوه يهبط باش يقعد لوزاس تاعنا من الفوق. نكمل نصفيه كامل ونولي لكم. فوالا لي في رانا صفينا هذاك كاع هذاك لوزاس. تشوفوا لا تيكستور تاع كونسونطري تاعنا يجي ثقيل وما يجيش بزاف فيه السكر، بزاف حتى اللي يحرق. بون وهنايا هذا لوزاس اللي نحيناه. هاد لوزاس دوكا نخبوه في الكونجيلاتور تاعنا في لي ساك دو كونجيلاسيون كيما كنا نقولوا، باش نستعملوه في موسكوتشو ولا في غاتو سيترون ولا في حلوه الطابع، ولا باسكو في الصيف عليكم على بالنا باللي القارص يجي بزاف غالي. الوغ حنا نبروفيتيو لوكازيون باش نخبوه ونقتصدو. وتاني بلي هذا راهو حلو فيه السكر وفيه كلش، تما ينقص علينا بوكو تشوز. الوغ انا هاد المره ما حبيتش نحطوه في لي ساك دو كونجيلاسيون، حبيت نحطوه في هاد لي لوتي هذا تاع الكونجيلاتور باش كي نسحق نجبد غير قيس ما نسحق، ما نجبدش كاع لو ساشي نديكونجليه باش ما يفسدليش. هذاك لوزاس تيجي بزاف بنين ويجي اون معسل. فوالا نعمروهم. وشاك فوا كي نجو حابين نستعملوا لوزاس نجبدو غير كوب واحد، ما كلاه نجبدو كاع لو ساشي نديكونجليو ويتو هكذا. هكا نغلقوا عليه هذاك لوتي، نغلقوا بالخطا تاعو ونحطوه في الكونجيلاتور. وهذا دوكا انايا نستعمل شويه منه، بصح الباقي كامل نخبيه في كونجيلاتور. دوكا نحكمو. انا خديت هاد لي بوتاي القاع صغار تاع سعيده باسكو انا ما عنديش بزاف البلاصه في الكونجيلاتور تاعي، ما حبيتش نحط في لي غوبلي. الوغ ناخذ هكا دوكا ناخذوا المبوط، ناخذوا اللمبوط نشدو بون لا بوتاي ونقعدوا نعمروا القرع تاعنا. نكمل نعمرها كامل ونجي نوري لكم كيفاش نستعملوا هاد الكونسونطري. فوالا لي 3 كيلو تاعي عمروا لي هاد لا كونتيتي تاع لو كونسونطري، مي غارديت هنايا 4 لتر باش نوري لكم دوكا كيفاش يجي لو جو. شوفوا البنات بور لو جو الا خديتو كاس هكا نورمال كاس تاع جو، خذوا لو كونسونطري تاعكم جوست هنايا شغل ربع تاع الكاس ونكملوا الاخر بالماء. وإلا خديتو بوغ ان لتر تاع جو تاني خذوا تاني 4 لتر ونكملوا بالماء حتى توصل اللتر تاعنا. شوفوا فوالا لتر هنايا نخلطوه. وهو بصح يبقى حسب الذوق، انا مديت لكم لو نورمال تاعو كيفاش يكون، بصح هو حسب الذوق. دوكا كاين اللي يحبوه سكري، كاين اللي يحبوه شغل قاصح، كل واحد وكيفاش. تما انا مديت لكم شغل كيفاش يجي نورمال. فوالا هذا هو لي نورم ديالو. و pour les 750 غرام تاع السكر سي لو بوا ايديال تاع السكر اللي نحطوه مع القارص باش يجي شغل امبيكابل. دوكا كاين اللي يحب يدير 800 يحب اللي يدير 700، كل واحد وحسب الذوق. لو جو تاعنا راهو واجد، سي ان جو 100% ناتورال اللي حنا خدمناه في الدار ولا بالنا كامل لي زانغريديون تاعو واش فيه، 0% مواد حافظه، و en plus le goût تاعو extraordinaire. ما بقى عليا غير نقول لكم ان شاء الله تسيوه وينجح لكم. ما تنساوش تخلوا لي فوز افي سور كومونتير، ما تنساوش اوسي تاكتيفيو لا كلوش باش يلحقكم كل جديد. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.